السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في محاضرة جديدة نلتقيكم متابعينا الأعزاء يتعلق بالملكة العذراء ملكة إنجلترا the Virgin Queen Elizabeth I Queen of England اللي فترة حكمها من 1558 إلى 1603 وما تعرف بالفترة الإليزابيثية. تكلمنا في محاضرات سابقة قصيرة عن حياتها يعني فترة حكمها، والآن نكمل ما شرحنا. طبعا توقفنا في المحاضرة السابقة عن هجوم ملك اسبانيا على انجلترا والارماد يعني الاسطول البحري الاسباني لاعادة انجلترا للحظيرة الكاثوليكية. لكن طبعا نكمل المحاضرة ونشوف انه الملكة إليزابيث ماذا فعلت. but Elizabeth was a popular monarch، كانت ملكة شعبية and a brilliant public speaker، وكانت أيضا متحدثة رائعة، يعني تخطب بالجماهير بطريقة رائعة. brilliant public speaker. She rallied the country، حشدت البلد united it، وحدتها against the common enemy، حشدته ضد العدو المشترك. The Armada was defeated، تم هزيمة أسطول الأرماد الحربي الأسباني مثل ما قلنا defeated. Despite pressure from her advisors، يعني بالرغم من الضغوط من مستشاريها particularly her chief secretary William Cecil Lord of Burghley. Elizabeth preserved her independence by developing the cult of the Virgin Queen، يعني كان ضغوط عليها يعني ناحية الزواج، لكن هي حافظت على استقلاليتها عن طريق شلون نقول التأكيد على فكرة أو تطوير مفهوم cult of the Virgin Queen، يعني الملكة العذراء. although it is unlikely that she remained a virgin، وفي نفس الوقت يعني غير المحتمل أنها بقت عذراء. يعني even before she came to the throne there was a rumor، قبل ما تأتي إلى العرش throne العرش عرش السلطة، كان هناك rumor يعني إشاعة that she had been pregnant، يعني كانت أصبحت حامل by her guardian عن طريق الوصي عليها the ambitious Thomas Seymour. Thomas Seymour هو he was the last husband of Henry VIII's widow Catherine Parr، كان آخر زوج يعني لأرملة هنري الثامن اللي اسمها كاثرين بار. and many of his visits، كثير يعني من زياراته to Elizabeth إلى إليزابيث ملكة إليزابيث had been made while his wife was alive، كانت هذه الزيارات إلى الملكة إليزابيث أثناء ما كانت زوجته على قيد الحياة alive. but Catherine died in 1548، توفت كاثرين عام 1548 which made Thomas brother Edward the Lord Protector even more convinced that he intended to marry Elizabeth. okay. وهذا أخ يعني لشقيق توماس إدوارد أكثر يعني أصبح أكثر قناعة أنه كان ينوي الزواج من إليزابيث. okay. فتوماس يعني Seymour was arrested and executed in 1549. okay. فتوماس سيمور تم إعدامه عام 1549. ارتبط اسم إليزابيث أيضا باسم اللورد روبرت دادلي. Elizabeth's name was also linked to that of Lord Robert Dudley who had been imprisoned in the tower with her، كان مسجون سابقا في البرج معها Dudley، but his family had arranged his marriage to a wealthy heiress. عائلته رتبت زواج إلى مع وريثة ثرية
Okay. His wife stayed in the country. زوجته بقت في البلد while Dudley spent his time in London. Okay. وين قضى وقت دادلي في لندن with Elizabeth مع Elizabeth الملكة Elizabeth. Elizabeth then had to keep her distance from Dudley. طبعا حافظت على ابتعادها من دادلي. Okay. الملكة Elizabeth. نتوقف هنا يعني بنهاية هذه المحاضرة القصيرة عن حياة الملكة إليزابيث. طبعا هذه التفاصيل كلها موجودة في كتاب The Kings and Queens of England from the Saxon Kings to the House of Windsor or Windsor. Okay. اللي هو من مؤلفة كوثرين نايجل أو نايجل طبعا لعام 2010. هذه كل التفاصيل موجودة في هذا الكتاب. شكرا جزيلا للاستماع، ونلقاكم إن شاء الله بمحاضرة جديدة.